اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. يا الناس الطيبة، روح روح افتح نور الدين، يا نور الدين افتح افتح افتح، الله يفتح عليك. 2013 301 كحلة ما شاء الله زينة لاباس بها، يا ربي جيبها قريب عثرت جرتها كحلة هذه وقيله ثاني. قول لي الرقم، قول لي مثل هو، قول لي مثل، قول 0792 99 55 50. عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. عادني نشوف يا هذا راه فيها كاع الاخرين. فيها كاع الصغير هذه في الالور الالور الانسيس. ايه يا اخي يا ربي، اهدى اهدى ما تقلبش عليا، راني نصور رحمه الوجه. اي صح، ايه كاينه وتكون. شحال راه ماشية يا نور الدين؟ شحال راه ماشية؟ 247 الف. الصبيغه واش فيها؟ فيها capot، فيها capot. لا اللي من هي شفتو وال pare-chocs؟ لا اللي من هي فيها نص، فيها ايه. ها تبع معايا capot، ايه نص ليه، ايه pare-chocs و porte-caisse. عاود لي الرنه. capot نص لا اللي من هي pare-chocs و porte-caisse. و porte-caisse معاوده كاع ولا غا شوية؟ هذه كاع والاخرى فيها. ايام ليك. هاي سمعتوا واش قال لكم؟ السومه قال لكم مازال ما سومونيش ولا سوموكم؟ مازال. هاي قال لكم مازال ما سومونيش، والنظافة نظيفة فيها. افتح capot، افتح لي capot نجي نشوفوا الانسيس تاعك كيف داير. تاع الله يفتح عليك، الله يرضى عليك. سما كي يشقى واحد يشقى على ثلاث حوايج فيهم صبيغه. ايوا والموتور ينقص، والموتور قال لكم ينقص حوايجه. كاس تاع اتاي ينقصوا ولا؟ لا بريقه بريقه. هاي قال لكم تنقص الزيت، نقص الزيت. اللي يحب يعاود مرحبا به، واللي يحب ما يعاودش راه مش مفتوح، مش مفتوح، يبين جديد، يبين بلي الله يبارك. نحيت ال catalyseur ولا ما نحيتهالوش؟ Supprimé ال catalyseur. زينة زينة خيرة الله. tirage ماشي طريق. قال لكم زيت ومشي. دخنها دخن. ايه صباح قال لكم الدخن. هاي هيا عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.